هلو بنات، حبيباتي، متابعاتي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير يا رب. يعظم الله اجورنا واجوركم بذكرى استشهاد باب الحوائج موسى بن جعفر الكاظم عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم قررت انه شلون ما كان اظهر لكم من بعد غياب، فقلت لزوجي: بما انه انت طالع، جيب لي غراض الدولمة حتى اظهر لمتابعيني واصور لهم، لانه استفقدت لهم وللقناة هواي هواي. زوجي الله يحفظه جاب لي كل غراض الدولمة وثرمت لكم مثل ما جاي تشوفون قبل التصوير كل شي. وهنا مثل ما جاي تشاهدون جهزت كل شي وخليت بچعبية الجدر. طبعا هنا ابني جاي يفتر فوقاي، ما عرفت اشتغل الصراحة. خليت بچعبية الجدر عضود السلق وخليت جزر اسود، لانه ما كان متوفر عندي الجزر الاحمر. اكو بيها بنات تخلي اقراص بوتيتا، اكو بيها تخلي باقلة، اكو بيها تخلي بس عضود، بعد كل من وطريقته بالدولمة. بس انا مثل ما قلت لكم هذا اللي كان متوفر عندي وهذا اللي خليته. هنا ايضا هم ظهرت لكم طريقتي بلف الدولمة، واعتذر من عندكم بنات، بس اشتغلت لكم وقلت لازم اليوم اطلع لكم شلون ما كان. ولا تنسون اللايك وتفعيل الجرس بنات. باي باي.